هل شعرت يوما برغبة في الانطلاق بلا قيود؟ كأن الأرض تناديك والريح تواكب خطاك احتراما وتشريفا؟ هذا هو سبيريت، الحصان الذي لم يكن مجرد بطل قصة بل رمزا للحرية والتحدي. ليس هذا فيلما تشاهده فقط، بل تجربة تجعلك تركض معه، تشعر بقوته وتؤمن بحلمه. فما سر هذه التحفة السينمائية التي بقيت خالدة في قلوب من شاهدوها؟ في عام 2002 أطلقت دريم ووركس فيلم سبيريت ستاليون أوف ذا سيمارون، وهو ليس مجرد قصة عن حصان بل ملحمة عن كفاح الحرية في مواجهة الظلم. يؤسر سبيريت على يد الفرسان البيض أثناء توسعهم غرباً، ويتعرض لمحاولات الترويض داخل معسكر الجيش الأمريكي، لكنه يرفض الانكسار. هناك يلتقي بليتل كريك، وهو شاب من قبيلة لاكوتا من السكان الأصليين الذي يرى فيه ما لم يره الآخرون، الروح الحرة التي لا تخضع، حيث ستنشأ بينهما صداقة مبنية على الاحترام وليس السيطرة. ومن خلال مغامراته يعبر سبيريت الجبال ويقفز فوق الوديان ويواجه الخطر تلو الآخر، لكن يبقى هدفه واحدا: العودة إلى موطنه، إلى البرية حيث لا حدود للحياة. ما يجعل الفيلم تحفة فنية هو أنه كسر أحد أهم قواعد أفلام أنيميشن: لا وجود لحوار بين الحيوانات. نعم، سبيريت لا يتكلم، لكنه يعبر بعيونه وبصهيله وبحركاته وبنبض الحياة في عضلاته. إنه فيلم يحكي القصة بلغة الصورة، حيث التعبير الصامت أقوى من 1000 كلمة. وهنا تتجلى عبقرية استوديوهات دريم ووركس التي استخدمت تقنيات تحريك الرسوم التقليدية الممزوجة بالرسوميات الرقمية، مما منح الفيلم طابعاً فنياً أقرب إلى اللوحات الزيتية المتحركة. كل مشهد في الفيلم أشبه بلوحة تفيض بالحياة، بألوانها الدافئة وتفاصيلها الدقيقة. لكن السؤال هو عن كيف يمكن لموسيقى أن تجعلك تشعر بأنك تركض مع الريح؟ أما الجواب فهو يكمن في عبقرية هانس زيمر، الملحن الأسطوري الذي حمل على عاتقه ترجمة روح الفيلم إلى أنغام خالدة. لكن عنصراً آخر أضفى على الفيلم لمسة سحرية: أغاني برايان جاي آدمز، التي لم تكن مجرد خلفية موسيقية بل صوت سبيريت الداخلي، صوته الذي لم ينطق بالكلمات لكنه ترجم إلى موسيقى. أغنية Here I Am وأغنية I Will Always Return أصبحتا نشيداً لكل روح تواقة للحرية. وبعد أكثر من عقدين على صدوره، ما زال سبيريت فيلماً خالداً، لكنه أكثر من مجرد قصة حصان، فهي قصة كل من قاوم الاستبداد، كل من رفض الاستسلام، وكل من نظر إلى الأفق وقال: أنا أنتمي للحرية.